ايضا نهنيو ماريا 5 سنوات، بنت اللاعب الكبير واللي نحبوه كثير فريد جحلين، عيد ميلادها ماريا، الف مبروك لها والوالد فريد جحلين، لاعب سابق. نحييه فريد، لاعب سابق للمنتخب الوطني وفريق اتحاد العاصمه. وايضا نحييه ياسين الباز يحييك ايضا وقال لك تجي تجوز، وعدتنا بالزياره، لازم تروح تشوف صاحب المصور اللي عطاك الصور ديك النهار، قال لك راني ننتظر في تلبية الدعوه. ان شاء الله، حتى حنا نسلموا عليهم كاع، نحيوا كاع تاعنا اللي راهم في الخارج à travers كاع les consulats ولا عايشين تما.